مشاهدينا الأفاضل، طابت أوقاتكم من الفضاء الإريترية. نحييكم ونقدم إليكم نشرة الأخبار لهذه الفترة والتي نستهلها بأهم وأبرز العناوين. تزيين الشوارع الرئيسية في العاصمة أسمرة بالأضواء الملونة احتفاء بالذكرى 33 لعيد الاستقلال. تنظيم حفل موسيقي لأفراد قوات الدفاع بمناسبة احتفالات عيد الاستقلال. زيادة مشاركة الطلاب في مائدة التعليم بمديرية أسماط بنسبة 16%. الجمعية العامة تعتمد قرارا يوصي بإعادة النظر في عضوية فلسطين. هجوم إرهابي في موزمبيق وهروب السكان. روسيا تتهم الناتو بالإعداد لمواجهة مسلحة معها. مرحبا بكم من العناوين إلى التفاصيل. تزينت الشوارع الرئيسية في العاصمة أسمرة بالأضواء الملونة احتفاء بالذكرى 33 لاستقلال إريتريا تحت شعار ضمان السلام بالتصدي. وستضاء هذه الشوارع في الفترة من 10 من مايو حتى ما بعد 24 من مايو في إطار الاستعدادات التي يقوم بها الأهالي والهيئات الحكومية للاحتفال بعيد الاستقلال بشكل مشرق وجميل. وعليه فقد تم تزيين شوارع الحرية والشهداء والفاتح من سبتمبر وغيرها بأضواء تمثل ألوان العلم الإريتري. وتجرى بالفعل العروض التي بدأت منذ 27 من أبريل كالحفلات الموسيقية وحفلات المدارس والمسابقات الرياضية ومسابقات الأزياء وغيرها للاحتفال بعيد الاستقلال 33 في الشوارع. وسيتم إقامة خيام شعبية وعروض للفرق الفنية والثقافية في الشوارع الرئيسية خلال الأيام المقبلة. وقال السيد اسمروم زقبرهان المدير العام لإدارة الثقافة والرياضة في الإقليم الأوسط: على الرغم من أن أعيادنا هي احتفالات مهمة تعكس هويتنا وصورتنا، إلا أن عيد الاستقلال له ميزة خاصة، مشيرا إلى أنه سيتم إجراء استعدادات مكثفة ليس فقط لإبراز هذا المعنى العميق ولكن أيضا لنقل القيم الوطنية للشباب والطلاب. وفيما يتعلق بالخيام الشعبية قال السيد اسمروم أنه سيتم نصب 146 خيمة شعبية، منها 60 خيمة في 13 مديرية بمدينة أسمرة و86 خيمة في مديريات بريخ وقال نفحي وسرجقة في الفترة من 22 وحتى 24 من مايو. وبمناسبة هذا العيد الوطني الهام ستقدم وسائل الإعلام الإريترية منذ 13 من مايو مضامين متنوعة تعكس معنى الاستقلال والثمن المدفوع لتحقيقه والحفاظ عليه ودور ومساهمة المواطنين في برامج التنمية والتصدي. كما ستقدم محتويات متنوعة تعكس مدى تقدم برامج التنمية في مختلف القطاعات. نظم عصر اليوم السبت 11 من مايو في ساحة الفاتح من سبتمبر بالعاصمة أسمرة حفل موسيقي لأفراد قوات الدفاع الإريترية بمناسبة الذكرى 33 لاحتفالات البلاد بعيد الاستقلال. وتضمن العرض الذي قدمته الفرقة الفنية لقوات الدفاع الإريترية لمدة 3 ساعات تحت شعار ضمان السلام بالتصدي الأغاني والدراما والرقص. وقال بعض المشاهدين الذين أدلوا بآرائهم وتعليقاتهم لوكالة الأنباء الإريترية إيرينا أن الحفل هذا العام أعطى رونقا خاصا لاحتفالات عيد الاستقلال. الجدير بالذكر قيمة عروض ثقافية مماثلة كجزء من أنشطة أعياد الاستقلال في 27 من أبريل للأطفال وفي 7 من مايو للطلاب كجزء من برامج عيد الاستقلال. تضمن العرض الأول الذي شارك فيه الأطفال من مرحلة الروضة وحتى الصف الخامس كوميديا ترفيهية وحكايات وأغاني ورقصات وعروض للدماء. أما الحفل الثاني فقد تضمن أغاني مصحوبة برقصات وحكاوي طريفة ودراما قصيرة وغيرها للطلاب من المرحلة الإعدادية للمرحلة المتوسطة والكليات. ومن المقرر أن يقام حفل موسيقي مماثل يوم الجمعة المقبل الموافق 17 من مايو لسكان 13 مديرية في العاصمة أسمرة. زادت مشاركة الطلاب في المدارس في مديرية أسماط بمعدل 16% مقارنة بالعام الدراسي السابق. وقال مسؤول التعليم في مديرية أسماط الأستاذ إبراهيم أكد أن 80% من 7128 طالبا مسجلين في العام الدراسي 2023 و2024 بينهم 23% من الإناث اجتازوا الفترة الدراسية الأولى، مشيرا إلى أنه يتطلب بذل جهود جبارة لتقوية مشاركة الإناث في مائدة التعليم. وقال أن البرامج سيتم تنفيذها بجهود ومساهمة المعلمين بتعزيز نتائج الطلاب بشكل فعال. وقال الأستاذ إبراهيم أن التوسع في مؤسسات ما قبل المدرسة قد زاد بشكل كبير بسبب أهمية هذه المرحلة. وأن المساعدة المقدمة لطلاب الصفين 8 و11 تحقق نتائج مشجعة. وقد تم افتتاح 3 رياض أطفال مجتمعية هذا العام في أسندة وواحدة في أم بلداي واثنتان في أوروتها. وفيما يتعلق ببرامج تعليم الكبار وعريوت قال أن 1499 مواطنة من بينهم 1109 من السيدات يداومن على تعليمهن بانتظام في كلا البرنامجين هذا العام.
وأن إرسال الأطفال إلى المدرسة وحده لا يكفي، حثنا الآباء لتكثيف مراقبتهم ومتابعة سير أطفالهم عن كثب. هذا وتوجد في مديرية أصمات 35 مؤسسة تعليمية تقدم خدمات منتظمة، منها 14 روضة أطفال مجتمعية وروضة أطفال نظامية واحدة و19 مدرسة ابتدائية ومتوسطة ومدرسة ثانوية داخلية واحدة. نظم فرع الاتحاد الوطني للمرأة في الإقليم الأوسط محاضرة يوم 10 من مايو في قاعة إدارة الإقليم تركزت على المساواة بين الجنسين والقانون. وكان الهدف من المحاضرة التي ألقتها أعضاء مجموعة العاملات المهنيات هو تعميق معرفة المرأة ووعيها بالقانون وكذلك حقوق المرأة وواجباتها. وقد ركزت المحاضرة على معنى وأهمية القانون وسيادة القانون في شؤون الأرض ومنع الختان ومسائل الخطوبة والزواج والطلاق، ولم شمل الأسرة والأبوة ونفقة الطفل في ضوء القانون المدني والجنائي الإريتري، وكذلك على القوانين الدولية والمساواة الجنسية وغيرها من المواضيع الهامة. وقالت رئيسة الفرع السيدة آلم بلاي أن الجمعية تعمل بشكل جدي على تعزيز تنظيم المرأة بشكل عام والعاملات الشابات بشكل خاص، داعية العضوات لتعزيز مساهمتهن. ومن جانبهن نوهت المشاركات بأهمية المحاضرة وتوقيتها، حثت على استمرارها في مختلف المستويات. تشهد ضاحية فلكة وقلامة في مديرية أفعبد تنفيذ أنشطة فعالة للحفاظ على المياه والتربة. وأفاد مراسل وكالة الأنباء الإريترية إرينا بأن أعمال النفير الشعبي التي توظف نحو 500 شخص يوميا تشمل بناء المدرجات والحواجز المائية وكذلك بناء الحفائر. وقال المشاركون أن البرنامج هو استمرار لبرنامج تنمية واستقرار البيئة في منطقتهم وزراعة الأشجار، حيث أوشك الحفير على الانتهاء. وفي الوقت نفسه يتم تنفيذ أنشطة نفير واسعة النطاق في مديرية حلحل بإقليم عنسبة لمكافحة انجراف التربة وإصلاح طرق النقل التي تضررت بسبب الفيضانات الخريفية. وقال مدير ضاحية ملبس السيد إبراهيم حامد أن حوالي 700 شخص يشاركون يوميا في العمل، والذي يشمل بناء المدرجات وإصلاح الطرق. مشاهدينا الأفاضل، كانت هذه الأخبار الداخلية. فاصل قصير ونوفيكم بالأخبار العالمية، فابقوا معنا. مرحبا بكم. على الصعيد العالمي، اعتمدت الجمعية العامة للأمم المتحدة بغالبية ساحقة قرارا يوصي مجلس الأمن بإعادة النظر في عضوية فلسطين بشكل إيجابي، في حين وصفت إسرائيل القرار بالسخيف وأنه انتهاك واضح لميثاق المنظمة. وقالت الجمعية العامة في قرارها أن الفلسطينيين مؤهلون لينالوا العضوية الكاملة في المنظمة، وينص القرار على تعزيز حقوق دولة فلسطين وامتيازاتها في الأمم المتحدة دون السماح لها بالتصويت في الجمعية العامة. كما سيسمح مشروع القرار لفلسطين بتقديم المقترحات والتعديلات وإثارة الاقتراحات الإجرائية خلال اجتماعات الأمم المتحدة من دون المرور بدولة ثالثة، وهو ما لم يكن بوسعها القيام به من قبل. وقد رحب الرئيس الفلسطيني محمود عباس بالقرار، وقال أن فلسطين ستواصل مساعيها للحصول على العضوية الكاملة بالأمم المتحدة. وفي المقابل سارع وزير الخارجية الإسرائيلي إسرائيل كاتس لانتقاد القرار ووصفه بالسخيف. قال رئيس موزمبيق فيليبي نيوسي في خطاب أذاعه التلفزيون أن الجيش يخوض قتالا مع متشددين شنوا هجوما كبيرا على مدينة ماكوميا في شمال البلاد. وقال مصدران أمنيا من المعتقد أن مئات الإرهابيين يشاركون في أحداث هجوم، ويبدو أنه هو الأخطر منذ وقت طويل. وبدأت قوى إقليمية تابعة لمجموعة تنمية الجنوب الأفريقي سادك، والتي انتشرت في موزمبيق عام 2021 بالانسحاب الشهر الماضي مع انتهاء تفويضها في يوليو. وذكر الرئيس الموزمبيقي أن الهجمات يمكن أن تحدث في مثل هذه الفترات الانتقالية، وعبر عن أمله في أن تتمكن قوات سادك من التدخل. صعدت موسكو لهجتها حيال التحركات العسكرية لحلف شمال الأطلسي الناتو على مقربة من الحدود الروسية. ورأى سكرتير مجلس الأمن الروسي نيكولاي باتروشيف أن الحلف يعد لمواجهة مسلحة مع روسيا، وقال أن المناورات العسكرية المتواصلة قرب المناطق الحدودية تكشف أن التحضيرات وصلت إلى مستوى متقدم، محذرا من تطور قد يزعزع الأمن والاستقرار في العالم كله. وجاء حديث المسؤول الأمني الروسي على خلفية إطلاق مناورات الحلف الغربي تعد الأوسع منذ فترة طويلة، كما أنها تشكل تطورا مهما كونها تحشد للمرة الأولى قوات البلدان المنضوية في الحلف، بما فيها فنلندا والسويد، وهما البلدان اللذان انضما حديثا إلى الناتو. وبدأ سابقا نحو 20,000 جندي من 13 دولة مناورات كبيرة في أقصى شمال أوروبا للدفاع ضد هجوم افتراضي على أراضي الحلف.
في الخبر الأخير أعلنت إدارة الكوارث الطبيعية الأفغانية مصرع أكثر من 200 شخص جراء الفيضانات التي تجتاح مناطق عدة في ولاية باغلان شمال شرقي أفغانستان. وقال رئيس إدارة الكوارث أن الفيضانات هدمت عدة منازل في مناطق بوركا ونهرين وتضررت 4 مديريات في الولاية، وأضاف أن البحث ما زال جاريا عن مفقودين. وطالبت السلطات المحلية الحكومة المركزية بإرسال مساعدات عاجلة وفرق إنقاذ لإجلاء المصابين. من جانبها نقلت وكالة الصحافة الفرنسية عن مسؤول بإدارة الكوارث في ولاية باغلان أن الأمطار الموسمية الغزيرة تسببت في الفيضانات، ولم يكن السكان على استعداد للتعامل مع الكارثة، مما أدى إلى مقتل العشرات في يوم واحد. وشهدت أفغانستان شتاء جافا جدا وتعاني من اضطرابات مناخية. في نهاية النشر لكم تذكير بأبرز ما جاء فيها من عناوين. تزيين الشوارع الروسية في العاصمة أسمرة بالأضواء الملونة احتفاء بالذكرى 33 لعيد الاستقلال. تنظيم حفل موسيقي لأفراد قوات الدفاع بمناسبة احتفالات عيد الاستقلال. زيادة مشاركة الطلاب في مادة التعليم بمديرية أسمار بنسبة 16%. الجمعية العامة تعتمد قرار يوصي بإعادة النظر في عضوية فلسطين. هجوم إرهابي في موزمبيق وهروب السكان. روسيا تتهم الناتو بالإعداد لمواجهة مسلحة معها. مشاهدينا الأفاضل، بهذا نكون قد وصلنا بكم إلى نهاية النشرة. شكرا على حسن المتابعة، دمتم بألف خير.